عسلامة عسلامة، شحوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. رجعت لكم في فيديو جديد ووصفة جديدة خاصة لعشاق البطاطا. donc اليوم باش نعملوا جراتان البطاطا بنة على بنة ما نحكي لكم، ساهل وفيسع ما يحضر بطريقة بنينة برشا، ننصحكم تجربوها. اذا كان اول مرة تشوفوني، انا نورين، لا تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وباش نقسم مكعبات صغار كيما تشوفوا، donc طريقة سهلة برشا. خذيت كيلو، تنجم تاخذ كيلو والا اكثر والا اقل حسب عدد الافراد في عيلتك، و en même temps حسب الصينية اللي انت باش تستعملها باش تطيب فيها. donc طريقة سهلة برشا. وبعد بعد ما كملت قصيتهم كيما تشوفوا، حطيتهم في كسرونة، donc صبيت عليهم الماء وباش نزيدهم شوية ملح وشوية فلفل أكحل ونحطهم يتصمتوا على الغاز، donc حتى للاخر، يعني كعبة البطاطا تولي طايبة زبدة. donc كيما تشوفوا لهنا نجم تزيدها شوية كركم، لهنا زدتها شوية كركم باش تعطيني اللون الاصفر، وهذه خطوة اضافية، تنجم تزيد كركم تنجم لا. ومن بعد donc عندي تقريبا 350 جرام صدر دجاج. donc كيما تشوفوا غسلته باش نقصوا مكعبات صغار كيما البطاطا بالضبط. donc نظفته، نحيت منه العظم والزيت الكل. donc من بعد باش نفوحو حطيته في صحفة كيما تشوفوا. donc باش نفوحو donc وهنا خذيت لفاح، donc باش نفوح به الدجاج. خذيت ملح، فلفل اكحل، كليل، تابل وكروية، بالطبيعة ثوم، كركم وفلفل هروس. donc باش نحطهم على الدجاج كيما تشوفوا الكل مع بعضهم، باش نزيد معاهم مغرفة زيت ونحركهم بالقدا حتى لين نتأكد اللي الدجاج الكل donc تفوحوا الكل، ونخليهم يرتاحوا شوية. donc ومن بعد باش ناخو الدجاج اللي حضرته، donc باش نقليه عادي. donc كيما تشوفوا كيف ما هو حطيته، donc باش نخليه يتقلى مليح مليح. donc مدة 10 دقايق. donc لهنا قصيت شوية donc فلفل اخضر وطماطم، donc حبيت نزيدهم للدجاج، خطوة هذه اضافية لكن انا نحبها، donc نحسها تبنن برشا surtout مع الدجاج، تعطي نكهة جديدة في ال gratin. donc كيما تشوفوا باش نخليهم من بعد دقيقتين ونطفي عليهم، خاطر كيما تعرفوا الطماطم فيسع ما تطيب. من بعد donc البطاطا متاعي تصمتت بالقدا، donc كيما تشوفوا فيها طايبه الزبدة، تقطرتها من الماء وهي مازالت سخونة. donc خذيت bol حطيت فيها donc البطاطا. هنا خذيت كيما قلت لكم خذيت كيلو بطاطا، donc رفستو لهنا تنجم تاخو فرشيطه والا مغرفه والا اي حاجة، donc باش تترفس معاك بسهولة، خاطرها déjà هي طايبه، donc ما فيهاش حتى قوة، donc باش تترفس معاك بسهولة. لهنا حاجة باش تبنن البطاطا، donc كالعادة ديما نقولكم حاجة اختيارية لكن انا تعجبني وننصحكم تجربوها. donc حطيت معاها تقريبا مقدار 50 جرام زبدة. لهنا زبدة بالحق مع البطاطا يعطي goût ياسر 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 بنين، نجم تحط جبن، donc كيف كيف زاده يعطي goût بنين برشا. لا وشوية ملح خاطر déjà هي ملح، وزدتها شوية فلفل اكحل. donc باش نخلطهم مليح مليح مع بعضهم. donc ونمش نتعداو للخطوة اللي من بعد. وتوا donc خذيت الصينية والا ال moule والا الطبق والا اي حاجة اللي انت باش تطيب فيها. donc باش نحط فيها البطاطا اللي حضرتها. donc باش نحطها وباش نفرشها الكل على الطبق بطريقة مستوية، donc باش تجيني مستوية من الجناب الكل. donc حليتها على الطبق كيما تشوفوا باش نفرشها. لهنا نسيت ما صورتلكمش كيفاش. donc خطوة سهلة برشا، الدجاج اللي حضرته حطيته فوق البطاطا هذيك، donc معاه الفلفل كيما تشوفوا، باش نعمل عليه رشة جبن مرحي. donc تنجم تحط اي نوع جبن عندك متوفرة عندك واي جبن انت تحبه. donc باش نحط عليه جبن مرحي، باش نحط جبن موتزاريلا معاها، وباش نحضر لها crème béchamel. donc حبيت نعملها sauce béchamel، تنجم تحط لها اذا كان عندك متوفرة عندك كريمة للطبخ والا اي حاجة. donc حسب متوفر عندك وحسب ما انت ما تحب. donc voilà، تقريبا هكا كملنا تحضير. donc كيما تشوفوا لهنا حطيت لها زاده crème fraîche، donc خاطرني نحب الجبن برشا، donc حطيت crème fraîche بالطريقة هذه. وزيد عندي donc شوية جبن موتزاريلا، زدت برشت شوية جبن موتزاريلا حسيل وشخشخت على كيف كيفكم، خلطت جبن fraîche، crème fraîche، جبن مرحي، جبن موتزاريلا، sauce béchamel. زيادة طيبت لها déjà، حطيت 50 غرام. شقولكم على طريقة تحضير sauce béchamel خاطر ما صورتهاش. donc 50 غرام زبدة عليها 50 غرام فرينة، donc حطيتهم على الغاز، ذوبتهم مع بعضهم بالقدا، ومن بعد ضفت لهم مقدار لتر من الحليب. donc اذا كان عندك شوية فلفل اكحل والا جوز الطيب تبننها برشا. donc لهني صبيت ال sauce béchamel اللي حضرتها. هذه القوام normalement خليها تعقد اكثر، لهنا زربتها، donc ما جاتنيش خاثرة كيما نحبها. ديما تردوا بالكم. donc اخر خطوة باش نزيد نحط عليها جبن مرحي. donc كما تشوفوا شخشختها بجبن مرحي. سخنت ال four بالطبيعة على درجة 180 درجة. لهنا خذت لي وقت تقريبا من 30 35 دقيقة. donc وديما انتي وال four اللي عندك، فما four ياخو اكثر وقت وفما four ياخو اكثر وقت والا اقل وقت. donc et voilà، لهنا باش نوريكم النتيجة الاخرانية كيفاش طلعت، بالحق بنينة على الاخر. et voilà، هذا الجراتا متاعنا حضر. donc ما نحكي لكمش، هنا سخون يفور كيما تشوفوا، كان واضح لكم في الفيديو، ما عرفش مش واضح. يعني déjà كي تخزر الدخان طالع حتى من التليفون كيف نصور، يعني ضبط التصويره وانا نمسح في الكاميرا بيدي ونعاود. donc بالحق بنينة على الاخر، ننصحكم تجربوها باش تحبوها. سهلة، ما تتكلفش برشا، بمكونات نتصور متوفرة في كل مطبخ، وفما حاجات كما قلت لكم إضافية تنجموا تتخليوا عليها، تنجموا تستغنيوا عنها. donc باش نذوقكم توا شوية وما يغركمش الشكل، يمكن شكلها مش مزيان لكن بالحق لهنا البنة بنة بنة على الاخر، ما يغركمش. donc ان شاء الله يا ربي يعجبكم فيديو اليوم، ان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد. ان شاء الله رمضانكم مبروك بمناسبة قدوم شهر رمضان الفضيل. donc ما عاد ما مازال. donc voilà، ما تنسوش باش تحطوا لي برشا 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 like، نحبكم برشا. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. bye.